جمع مع مدامتك مور فطور normal. جمعو زعما كيفاش؟ ما فهمتكش. Des fois نخرجو نجمعو هكا ولا، بصح normal زعما مور فطور بالخف. حمبوك كي دير ستوريات ما تزيدش تقرب وجهك للكاميرا. OK اختي، مكاينش كاع مشكل، من هكا نولي نبعد كيما هكا. ما قديش نقراها. شوفي بس، راجلي اسماعيل كل يوم يبول في الفراش، كرهت كل يوم نغسل، عييت، دبر عليا الله يشافيه. عندي شوية من الجزء الذكري. كيفاش يعني الجزء الذكري؟ Mental ولا physique؟ إلا physique مشكل كبير على بالك. أوه كارثة. جوستي دمرت عليا، راجلي ضربني، خلفتها لها كي دخلت الدوش، كي دخلت الدوش ديت لها فمها، والله ما فاطرة اليوم. الله يهديكم. Découverte mais tu me suis trop fort. ربي يحفظك اختي. C'est du plaisir هذا، c'est très spontané، genre انا كيما نقرا نجاوب، donc merci و merci كاع الناس اللي كتبوا لي des messages، des fois ما نقدرش نطلعهم parce que بزاف، mais merci. درت مع faux compte طق طق، عجبو الحال، مالي الماء، ودوكا راني مدامتو بال faux compte اللي خلاني على جاله. C'est normal كي راك كاتبه faux compte، ماشي غير يرمي لك الماء، mais تيريك direct. أنا كنت سبب في عقم راجلي بعد ما خاني الحلوف، مرة مع صاحبتي ومرة مع أختي، روح ضيعت له مستقبل. من بعدش هذا غير تما كيدور لك ب l'entourage. انيسا انيستا هذا في الخدايا محانك.